بون هانتوما كيف ما كتشوفوا انا مضطر باش ندير هاد الحلقه بلا مونتاج. وكيف ما كتشوفوا يعني ما ناسيكمش ما يبقاش ليا الا بغيت ندير المونتاج ما نقدرش ندير لابيزود. دونك وعطيت معكم كلمه هانتوما كيف ما تشوفوا ندير معكم الحلقه بلا مونتاج باش تعرفوا راه دايركم في بالي. دونك هذا كا ديال ليكزامان ديال كونطابيلتي جينيرال اس 1 سيسيون ديال 2017 العام اللي فات. الديوغي ديالو ساعة ونص. كونستيتيو ديال او بيان روغروب 3 او بيان 4 جروب ا سي اف. هانتوما كتشوفوا تحط في الرباط تا هو راه جلوبال تبارك الله. وبالنسبه لا فاكتوراسيون انا داير لكم في لوريسون ديال 3 فاكتور هادو هما كاع لي فاكتور اللي كاينين في هاد ليكزامان هادو. داكوغ دونك نقرا لكم لوبيراسيون ديال الفاكتور الاولى. ها هي كانت في لو 8 في لو موا 1 réception d'une facture donc l'achat. داكوغ دونك استقبلت الشركه فاكتور دونك خصها تخلص شي حاجه شراتها. داكوغ انا بلا ما نكمل انا نكمل لكم واش تعرفوا بني اشا ريسبسيون دون فاكتور relative à l'achat de 200 متر دو تيسي 200 متر ديال الخيط d'un prix unitaire زعما الثمن ديال الوحده ديال المتر de 500 dirhams, d'accord, hors taxe, auprès du fournisseur Tex Maroc, remise 10%, escompte de 2%, TVA 20%. Le règlement a été effectué comme suite: 50% par chèque bancaire, numéro dialogue WADEX c'est CH 012369 et le reste c'est Malbaki à crédit, d'accord. Donc facture numéro 43. الفاكتور الدوزيام فاكتور لا فاتورة الثانية ها هي كانت في التاريخ ديال 10/1 فونت او كليون هشام دو كافتون. ياك بان لي واحد الكافتون حيت هذه اونتربريز كتصاوب لي كافتون تراديسيونال زعما القفطان التقليدي بوغ ان بري جلوبال. بعت ليه بزاف ديال القفاطن وعطاونا البري جلوبال ماشي بري يونيتير. بري جلوبال ديال السلعه كامله ديال 200,000 درهم اور تاكس ريمي 5% اسكونت دو ماشي اسكونت دو ماشي باش نكمل لكم باردون اسكونت دو ريغلومون 2% pas facturé. Donc pas facturé forfaitement 1000 dirhams, TVA 20%. Le règlement s'effectue comme suite: 25% زعما الربع ديال هذا المونطون هذا à crédit et le reste par chèque bancaire. النيميرو ديال الفاكتور 415. داكوغ بالنسبه للفاكتور الثالثه راه هي لوبيراسيون الاخرى دايره لها في لوريسون كلهم. كانت في لو 25 toujours pardon le 30 toujours le mois 1 janvier. L'entreprise a reçu yani achat une facture relative à l'acquisition شراء ديال واحد لا ماشين de clôture ou bien de couture ديال الخياطه auprès du fournisseur, d'accord, Confex, d'un montant brut يعني ما داخلش TVA brut de 300,000 dirhams, remise 5%, escompte 2%, transport forfaitaire de 10,000 hors taxe, frais d'installation 20,000 dirhams hors taxe, TVA 20%. هي دايرين لا مونسيون ديال TVA بالنسبه للبورسونتاج ديالها راه معروف 20%. المهم le règlement s'effectue ou bien s'effectuer comme suite: 25% زعما الربع par chèque bancaire, numéro ديال CH 012364. le reste à crédit moitié dans 12 mois, d'accord. donc مقسم على 12 شهر. moitié pardon 50% من هذاك المونطون اللي شاط على 25%. دونك عندنا المونطون ديال اش ديال 75% يعني 75%. المواتي ديالها تخلصات في 12 شهر والمواتي الاخرى في 24 شهر دونك عامين. والمواتي الاولى في عام والمواتي الثانيه في عامين. فاكتور نيميرو 617. داكوغ دونك ها الترافاي افير بالنسبه لي 3 فاكتور هو الثاني: بريزونتي سور فوتر دوبل فوي لي فاكتور نيميرو 43 نيميرو 415 نيميرو 617. داكوغ انا دابا ندير معكم كوريكسيون دابا. وقبل ما ندوز لكم لا كوريكسيون ديال لي 3 فاكتور
بغيت نعطيكم واحد les trois informations concernant bien par rapport à les trois factures. بالنسبه للفاكتور الاولى حيت غندير واحد لافونس خصكم تعرفوا منين جا لافونس. بالنسبه للفاكتور الاولى في لو 5.1 une commande a été passée, d'accord. Le 5.1, une commande a été passée pour l'achat du tissu. زعما الشركه دارت واحد لا كوموند. l'entreprise a versé يعني من هنا خصني نعرف ضروري خصني نفهم بلي هاد لا كوموند راه غوليي بلا فاكتور ديال التيسو راه باينه. l'entreprise a versé 5000 d'accord من هذاك لو مونطون اللي غتخلص الشركه 5000 اون اسبيس او فورنيسور تاكس ماروك. هادشي المعلومه راه كيبان بانها متوافقه داكوغ. هذه بالنسبه للفاكتور الاولى. بالنسبه للفاكتور الثانيه اللي كانت في لو 4.1 ريسيبسيون اون اسبيس دون افونس داكوغ استقبلات واحد لاسبيس دون افونس. بالنسبه للفاكتور الثانيه 6000 درهم دي كليون هشام. الا لقينا الا مشينا لوبيراسيون ديال الفونت بالنسبه للكليون هشام راه غنلقاو هشام نيت وغنلقاو المونطون جلوبال اللي شرا به هذا هشام واللي خلصنا به حنا كشركه. بالنسبه للفاكتور الثالثه داكوغ كاينه واحد اللي كانت في لو 3.1 في لو 3 mois janvier versement par chèque bancaire numéro 8 d'une avance. حنا درنا واحد versement d'une avance de 40000 dirhams d'accord à l'entreprise Confex pour l'acquisition بالنسبه للشراء d'une nouvelle machine. هانتوما سمعوا d'une nouvelle machine de couture يعني عندها علاقه بالفاكتور الاولى داكوغ. دونك هادو 3 افونس بالنسبه للبيع والشراء ديال هاد لي برودوي هادو داكوغ. دابا ندوز معكم لا كوريكسيون ديتايي.